الجيل الجديد لهواتف سامسونج بالشاشة المطوية وبكل اختصار، أهم ما في الفليب 4 الجديد والفولد 4 الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فيصل السيف. وزي كل سنة في هذا الوقت سامسونج تطلق جديدها من الأجهزة. كان شهر أغسطس للنوت، بس من العام الماضي والسنة هذه صار له سلسلة الزي، سلسلة الأجهزة بالشاشات المطوية. بكل اختصار عشان أوفر وقتكم، الجيل الرابع الجديد جاء فيه المزايا التالية: من ناحية الفليب تعديل بسيط في الحجم، البطارية أكبر، والأمر ممتاز كون أنه الحجم زي ما هو تقريبا مع هالبطارية الأكبر، وكمان قدرة شحن أفضل، ألوان جميلة، وأيضا تطورات في حركات تفيد مع الشاشة المطوية في هذا الجهاز. بس في أشياء كمان تمنيت تكون موجودة. تمنيت إنه الكاميرات تتطور شوي ومثلا تصير مخفية تحت الشاشة، طبعا الكاميرا اللي جوا، وبرضه تمنيت إضافة كارت ذاكرة خارجي، بس واضح سامسونج ما راح تتخذ هذا الأمر مع سلسلة الزي. المهم أروح الحين لاختصار الفولد 4 الجديد. حجم أقل بشوي، ومسكة أفضل، وتطورات في الكاميرات كلها بشكل ممتاز، والبطارية بنفس الحجم بس بقدرة شحن أسرع بفضل المعالج الجديد. تبني أفضل لحركات الشاشة المطوية في الجهاز، واختفت بشكل أفضل الكاميرا اللي تحت الشاشة. تمنيت عن نفسي أيضا أنه يكون في قلم مدمج، وأيضا يكون في كارت ذاكرة خارجي. كيف الاختصار وتوفير الوقت؟ وبإذن الله دوما بجيب للمتابعين كل مختصر أول بأول، وكمان تجربة الأجهزة التفصيلية قادمة. الحين خليني أروح لتفاصيل هذه الأجهزة الجديدة اللي تم الإعلان عنها. من ناحية الزي فليب 4، ترى يجي ب4 ألوان: الأسود، الموف، الزهري، والأزرق. والموف هو لون السنة، وأكيد في ألوان تقدروا تضبطوها من موقعهم الخاص، وهذه تصير فيها تشكيلة كبرى منها الذهبي. الكاميرات ثنائية، وهذه للجهة الخلفية، وكلها بدقة 12 ميجا بكسل. استخدموا مستشعر جديد في الكاميرا الأساسية، وصارت الكاميرا تسحب الضوء أفضل، وهذا التطور الوحيد اللي جاء على الكاميرات، وصار التصوير بالليل بشكل أفضل. الكاميرا الأمامية 10 ميجا بكسل وبشكل ثقب على الشاشة. الشاشة نفس السنة الماضية سواء الداخلية أو الخارجية، لكن المرة هذه صار فيها دعم للتردد المتكيف من 1 إلى 120 هرتز. البطارية زادت فصارت 3700 ملي أمبير، وهي أكبر ب400 من الجيل الثالث. الشيء هذا كمان ما أثر على الوزن اللي صار 5 جرامات أكثر في هذا الجيل. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 8 بلس بجيله الأول بدقة 4 نانومتر، يدعم الجيل الخامس، والمعالج نفسه يوفر كثير في استهلاك الطاقة، وأيضا قدرات البلوتوث والواي فاي. هذه الأشياء كلها تم إضافة سعة 512 جيجا بايت لهذا الجهاز، وبكذا الجهاز حيجيكم لاحقا، وكمان أكيد حيكون مع الطلب المسبق في عروض تقدمها سامسونج من ناحية الباقات وغيرها زي كل مرة، وحط لكم بتفاصيل الفيديو تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع. بس الحين خلينا أروح لتفاصيل الجالكسي زي فولد 4. يجي الجهاز ب3 ألوان، ولاحظوا انه من الالوان شيء جدا رائع. فالفانتوم الاسود اللي هو الاسود الغامق ذا، اخضر الرمادي اللي يضيع لونه خاصه لما تشوفوه في الحقيقه، وكمان اللون البيج. الكاميرات تحسنت وتطورت عن السابق، صار في كاميرا اساسيه 50 ميجا بكسل تسحب الاضاءه بشكل افضل، وكاميرا عريضه 10 ميجا بكسل، وكاميرا مقربه 10 ميجا بكسل، وبتقريب حقيقي 3 مرات. الكاميرا اللي تحت الشاشه 4 ميجا بكسل، نفس الخصائص بس تم إخفائها بشكل أفضل، واضح بكثافة البكسلات اللي فوقها من الشاشة. وكاميرا خارجية موجودة في الجهاز في نفس الشاشة هي 10 ميجا بكسل، واللي كمان صارت أفضل. الشاشة متقاربة مع الجيل السابق، وأبرز فروقاتها أن الداخلية صار سطوعها أفضل إلى 1000 نتس، وتدعم التردد المتكيف من 1 إلى 120 هرتز. أذكر أنه حجم الشاشة فرق شوي من الشاشة الداخلية، أما الجهاز من الجهة الخارجية فترى شاشته الخارجية نفسها ما تغيرت، ولكن حواف الجهاز قلت بشكل بسيط. نروح للقوة الداخلية حقة البطارية، وهي 4400 ملي أمب زي المرة الماضية، ولكن هنا مع المعالج الجديد 25 واط، صار هذا الأمر يعني شحن أفضل. والمعالج اللي جاء هنا هو كمان الكوالكوم سناب دراجون 8 بلس بجيله الأول، واللي استهلاكه في الطاقة أفضل. السعات التخزينية نفسها، لكن تم إضافة سعة 1 تيرا، والذاكرة العشوائية 12 جيجا بايت ونفس الجيل السابق. وهنا سامسونج ضبطت في السوفت وير أشياء جدا كثيرة.
وقد تأتي هذه الأمور بالأجيال القادمة، زي مثلا حطوا الإيماءات والحركات حقت الاختصارات، الشاشة اللي تصير زي الفارة لما الجوال يكون في وضع الاستخدام كأنه لابتوب، الشاشة الخارجية كيف تصير كأنها شاشة عرض مشاهدة لما تحطوا أسلوب السبعة أو الخيمة. وأكيد توقعوا المراجعة التفصيلية كالعادة هنا، وأكيد بقارن لكم إياه مع أشباهه من الأجهزة زي مثلا جوال هواوي اللي ينطوي، والجيل الماضي من نفس جوالات سامسونج وغيرها من الأشياء المبهرة. الحين خليني أكمل على منتجات أخرى أعلنت عنها سامسونج. سامسونج كشفوا عن ساعة الواتش 5 وتجي بحجمين، وراح تتوفر باللون الجرافايت الأزرق الفضي، وكمان أعلنوا عن الواتش 5 برو اللي تجي باللون الأسود والرمادي. البرو بطاريتها إلى 80 ساعة وفيها مستشعرات كثيرة، وللحين هي الوحيدة نوعا ما في السوق اللي فيها مستشعر البي ام اي بودي ماس اندكس، كأنه يعطيك الكتلة حقت الجسم حقك، طبعا باعتبار انها ساعة. الحين برضو سامسونج اعلنوا عن سماعات الجالكسي بودز 2 برو بجيلها الجديد، واللي تتميز بدعم ال 5.3 من البلوتوث ودعم الصوتيات بقدرة ال 24 بت. هنا في نقطة مهمة، لما تستخدم كيبل سلكي الصوت يكون 24 بت، ودائما مع اللاسلكي يكون الصوت 16 بت يتم ضغطه، بس هنا يكون الصوت بهالسماعة اللاسلكية 24 بت، والتجارب القادمة بيكون فيها كثير من الأشياء الرهيبة. هنا نعرف أن سامسونج ما زالت تستمر على نفس المنهج، إذا أنا جوالي ممتاز وكويس من ناحية الخصائص كذا ليش أعدل عليه؟ ليش أغير عليه كثير؟ وهالأمر حنلاحظه مع الجيل الثالث ومع الجيل الرابع من جوالات الفولد وأيضا الفليب. ولا ننسى أنه تم تغيير تهيئة أجهزة حقت سامسونج. بداية السنة صار المؤتمر يطلع لنا الاس والاس الترا هو النوت بديل النوت، وعندنا في نهاية السنة يجينا سلسلة الزي واللي هي بشاشات تنطوي، واللي سامسونج تشوفها المستقبل. وكمان وضحوا لنا انه كل ما له سوق الاجهزه اللي بشاشات تنطوي قاعد يكبر والمنافسين يدخلوا فيه. ايش رايكم بهالاجهزه؟ وتابعوني، واكيد كل اختصار وتفصيل حتلاقوه هنا باذن واحد احد. اشوفكم على خير ونهايه الفيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.